هو عنده كرونومتر، احنا ايش دخلنا نحن؟ هو عنده كرونومتر. لا، انتم عملتوا réserve على دقيقة 96، قلت دقيقة 96، كيفاش عرفتوها؟ مش، لا، مش على دقيقة 96 عملنا réserve احنا. فما deuxième ballon و normalement يزفر l'arbitre والوقت فات. نعم، كيفاش بال deuxième ballon نلعبوا بزوز كور؟ معناتها نجموا نهزوا الكره الثانية ونمشيو نتاكيو نحن. هي عاد فما logique في الحكايه. احنا لقانون اللعبه. برشا motivation. لا، احنا ندافعوا على حظوظنا. احنا déjà معناتها نحاولوا كيما قلت لك راترابيو les points اللي ضيعناها contre بوزيد في terrain تاعنا. هذاك علاش جينا اليوم نلعب في bloc bas ونحاولوا نخرجوا ب des points من صفاقس. و bon، مبروك عليهم une autre fois، هما نادي صفاقسي équipe كبيرة ومراهنه معناتها على ال championnat. نحن ما علينا كان نخدموا وان شاء الله القادم خير. يعني اليوم رغم ان ولد النادي الرياضي الصفاقسي، الا انه بطبيعة الحال شفنا تضييع شوية من الوقت اللي بتاعك. لا، انا نستعمل في les atouts باش نعاون اصحابي. انا كي نشوف parfois يا اخي في les grandes équipes موجودة هذه، كي نشوف parfois l'équipe adverse تتاكي فينا نحاول ن casse le jeu معناتها ال rythme ونعاون في اصحابي معناتها، فهمت؟ هذيك normal تدخل في وسط اللعبه.